يوم كامل في ولاية تلمسان. هلو جايز، اليوم جيت نشارككم فلوج تاع رحلة إلى ولاية تلمسان. فهنا مع وصلنا وكنا دايرين أنه اليوم راح نروحوا للحدود الموجودة بين المغرب والجزائر. اللي ما يعرفش انه تلمسان هو النقطة الأخيرة اللي ينتهي فيها الغرب الجزائري، وتحديدا في مرسى بن مهيدي. درت لكم مقتطفات من النهار تاعنا يعني، ولا من الطريق تاعنا، واي حاجه كنت زوينات لكم هي عباره عن المغرب. فهنا كنا وصلنا لمرسى بن مهيدي، وهذا الحاجز فقط الموجود بيننا وبين المغرب. كيما راكم تشوفوا طريقنا راهي هنا وهما راهم هنا، فدوك يبان لكم كل شيء وراح نشارككم كل شيء جايز. يعني الجزائر راهي هنا والمغرب راهي قدامها حرفيا، يعني واو. وهذه هي ماروك كما راكم تشوفوا، طريقهم هذا هو وحنايا طريقنا هذا هو، وهذه راح تشوفوها بوضوح اكثر. فوالا كانوا معلقين العلامات وكانوا دايرين اجواء تهبل، يعني ما حنا كنا دايرين اجواء ولا اروع، يعني خوا. فوالا كما راكم تشوفوا العلامات، كل شيء كان بيرفكت. ولكن اكيد كل شيء بالعين، يعني مستحيل تقدر تفوت، مستحيل. يعني شتو كيفاش ماروك هنايا والجيري راهي هنايا، راهي قدامها. شتو يعني يفصل بيناتنا حيط وفقط، من حيط سلك برك. من بعديكا هبطنا دوكا لشاطئ مرسى بن مهيدي. وبغيت نقولكم بلي شتو هاد الشاطئ تاع مرسى بن مهيدي فيه روشي كبير يفصل بين الشاطئ تاع الجزائر والشاطئ تاع المغرب. شتو كمية تاع القرب اللي رانا بينا وبين المغرب كما راكم تشوفوا. وهذا هو الشاطئ اللي كنا فيه، شاطئ مرسى بن مهيدي الموجود في ولاية تلمسان. من بعد هبطنا حنايا لشاطئ موسي كاردا، هذا تاني كيتسمك في المرسى، بصح شغل هكا شواطئ باسمائهم. هذا الشاطئ خيال المنظر تاعو، فيقولوا له موسي كاردا. من بعد هبطنا لمرسى بن مهيدي. هذا الفيو اللي بزاف كان فخم، وكانت تبان ماروك من البعيد، فهمتوني؟ شغل المغرب كانت تبان البحر تاعها، وكان يبان الشعب اللي كان فيه. حرفيا افضل شيء جايز، يعني تشوف بلد اخر قدامك. لو كانوا مسهليها لنا نروحوا هكاك برك بالدراهم، بلا باسبور بلا والو. حبيت الفكره. المهم فوالا كما قلت لكم انا في مرسى بن مهيدي. واخر خطوه بيان سور في النهار تاعنا هي اكيد نروحوا نتعشاو. قررنا نروحوا عند مطعم هكا تقليدي، واخترنا الطنجيه، البطاطا، وبسطيله جزائريه، والحريره الجزائريه. باي باي.